السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى أن تكونوا في أفضل الأحوال. فيديو اليوم مخصص للمستوى الخامس ابتدائي، هو الفرض الثاني للدورة الأولى لسنة 2021-2022 حسب المنهاج المنقح. لنبدأ على بركة الله. سوف ننجز السؤال الأول. اكتب جميع مضاعفات 3 الأصغر من 31 وتخالف الصفر. المضاعفات 3، نبدأ ب3 لأنها تخالف الصفر، ثم 6، 9، 12، 15، 18، 21، 24، 27، 30. لن أمر ل33 لأني سأتوقف قبل 31، إذن كلها أصغر من 31. نمر لمضاعفات 9 الأصغر من 31 أيضا، إذن نبدأ من 9 في 1، 9 في 2 18، في 3 27. إذا قلت في 4 36 فأنا تجاوزت 31، إذن لن أكتب 36، سوف أكتفي بهذه الثلاث مضاعفات. كل هذه المضاعفات هي أصغر من 31. اكتب المضاعفات المشتركة بين 3 و9 الأصغر من 35 وتخالف الصفر. إذن المضاعفات المشتركة بين 3 و9. إذن أول مضاعف مشترك هو 9، ثم 18، ثم 27. إذا أردنا أن نمر إلى مضاعف آخر ربما هو أصغر من 35 فنحن لن نجد، لأن المضاعف الموالي هو 36. إذن نكتب 9، 18 و 27. إذن هذه المضاعفات المشتركة جميعها أصغر من 35. نمر للسؤال الثاني. J'écris les diviseurs du nombre 36، يعني أبحث عن قواسم العدد 36. دائما أبدأ بهذا الجداء 1 في 36. إذن حصلت على قاسمين. سوف أجرب 2. هل 2 قاسم من 36؟ نعم، لأن 6 عدد زوجي، وإذا كان رقم الوحدات زوجي ف2 قاسم. إذن 2 في 18. سأجرب 3. مجموع 6 و3 هو 9 من مضاعفات 3، إذن 3 قاسم، 3 في 12. سأجرب 4 أيضا. 4 ضرب 9 36. إذا جربت 5 فهي لا تصلح، لأن رقم الوحدات لا هو بالصفر ولا هو 5. إذن نمر مباشرة إلى 6. نعلم أن 6 في 6 36. 7 لا، 8 لا، 9 نعم لكني كتبتها، إذن سوف أعيد 4 في 9 فأنا لن أكتب هذا الجداء، أكتفي ب6 في 6. إذا أردت أن أكتب هذه القواسم فأنا أكتبها بهذا الشكل من 1 إلى 36. J'écris les multiples de 7 compris entre 69 et 100. À partir de 69, j'ai 70, 77. À chaque fois, j'ajoute 7 ou je multiplie par exemple, 77 c'est 11 fois 7. Maintenant, 12 fois 7, 13 fois 7, et ainsi de suite. 12 fois 7 c'est 7 fois 1, 7 et 1, 8, alors 84. 13 fois 7 c'est 7 fois 3 c'est 21, 7 fois 1 7, plus 2 c'est 9, c'est 91. Si je passe à 14 fois 7, 7 fois 4 28, 7 fois 1 7 et 2 9, c'est 98. Et 100. Alors je ne peux pas dépasser 100. J'ai pas que ces multiples. Ces multiples sont les multiples de 7 compris entre 69 et 100. نمر للمسألة. السؤال الثالث. قام أحمد بإصلاح منزله بالزليج فأنفق المصاريف التالية: 7500 درهم الثمن الكلي للزليج،
3125 درهما أجر الحرفي الذي قام بتركيب الزليج، بالإضافة إلى 20 كيسا من الإسمنت الذي احتاجه لتركيب هذا الزليج، حيث أن ثمن الكيس الواحد هو 75 درهما. علما أن الحرفي اشتغل بمبلغ 25 درهما للمتر الواحد. المقصود هنا المتر المربع الواحد. ما هي المساحة التي أصلحها أحمد بالمتر مربع؟ إذن في هذا السؤال ألف لن نحتاج إلى ثمن الزليج، ولن نحتاج إلى عدد الأكياس ولا إلى ثمنها. المعطى الذي سنستعمل هو أجر الحرفي. إذن هنا 25 درهما. أجر الحرفي أيضا لكن في مساحة 1 متر مربع. يمكن أن نستعمل التناسبية بكل سهولة. 1 متر مربع كما قالوا هاته ثمنها 25 درهما. السؤال ما هي المساحة؟ يعني السؤال سوف نضع علامة استفهام هنا. ما هي المساحة التي أصلحها أحمد بالمتر المربع؟ يعني هاته، يعني هذه المساحة التي توافق أجره، هذا الثمن 3125 درهما. إذن هذه التناسبية سهلت علينا اختيار العملية المناسبة. دائما نستعمل مثل الحرف إكس هكذا، 3125 درهما بينهما عملية ضرب، والمقابل لعلامة استفهام نقسم عليه. إذن نكتب 3125 في 1 على 25، يعني عملية القسمة. إذن كما رأيتم هنا هذه الكتابة الكسرية تعني قسمة. 3125 ضرب 1 هي 3125، وعلى 25 هي القسمة على 25. إذن لدينا رقمين، نأخذ رقمين. واحد في 25 الطرح 11 ناقص 5 6، 3 ناقص 3 0. ننزل 2 لأن 2 في 25 50. عملية الطرح ننزل 5. إذن لدينا هنا 5 في 5 25، 5 في 2 10، و2 12. إذن هي عملية مضبوطة. حصلنا على 125 متر مربع. السؤال ب: بكم اشترى أحمد الزليج للمتر المربع الواحد؟ وعبر عن الثمن بالدرهم. في السؤال الأول كان السؤال يتعلق بأجر الحرفي، الآن ثمن الزليج. المعلومة التي سنستعمل هي ثمن الزليج 7500 درهم، لكن سنوظف المساحة. إذا كانت المساحة التي أصلحها هذا الرجل هي 125 متر مربع، هذه المساحة كلها يعني اشترينا لها زليجا كله بثمن 7500 درهم. السؤال بكم، يعني الثمن، نعبر عن الثمن بالدرهم. السؤال يعني علامة استفهام هنا تحت الدرهم، يعني ما هو ثمن متر مربع واحد؟ ثمن متر كاري، متر مربع واحد. بنفس الطريقة سوف نضرب هذين العددين ونقسم على المقابل علامة استفهام هكذا، يعني دائما نستعمل مثل حرف إكس. إذن سوف تكون عملية قسمة مثل المثال السابق. 7500 في 1 هي 7500 مقسومة على 125. لدينا 3 أرقام، أخذنا 3 أرقام. سوف نجرب 6 في 5 30، 6 في 2 12، و3 15، 6 في 1 6، و1 7. إذن هي بالضبط أصفار. سوف ننزل هذا الصفر مقسومة على 125 صفر. ثمن المتر المربع الواحد 60 درهما. جيم: ما هو المبلغ الذي أنفقه أحمد على الإسمنت بالدرهم؟ المعطيات التي تخص الإسمنت هي عدد الأكياس 20 كيسا، وثمن الكيس الواحد هو 75 درهما. إذن كيس واحد
ثمنه 75 درهما. ما هو ثمن، يعني ما هو المبلغ جميع الأكياس؟ جميع الأكياس هي 20 كيسا. ربما الحل يبدو مبسطا، لكني أتعمد أن أوضح التناسبية. النتيجة هي جداء 75 في 20 مقسومة على 1. سوف نضرب 75 في 2 ثم نكتب الصفر. 5 في 2 10، نحتفظ. 7 في 2 14، 1 15. سنكتب هذا الصفر. 1500 درهم. ما هي التكلفة الإجمالية لهذا الإصلاح الذي قام به أحمد بالدرهم؟ التكلفة الإجمالية هي مجموع جميع ما أنفقه أحمد. إذن التكلفة الإجمالية لهذا الإصلاح هي الثمن الكلي للزليج، هي هذا الثمن. لن نأخذ هذه 60 درهما التي قمنا بحسابها، لأنها ثمن متر مربع واحد غير كافية. نأخذ الثمن الكلي. إذن نكتب 7500، نضيف لها أجر الحرفي الذي هو 3125 درهما، يعني أجر الحرفي عندما أصلح المساحة بأكملها. ثم مكياس 20 من الإسمنت التي هي 1500 درهم. نجمع. إذن لدينا 5 2 10 و1 11 7 و3 10 و2 12. إذن لدينا 12125 درهم. إذن هذا هو الثمن الإجمالي للإصلاح.